الآن من الصف الثالث من القسم الخصوصي لحضور إلينا وإلقاء خطبة حول الموضوع الكبر وما فيه من الذل والحيوان. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، رئيس الحفلة المؤقر وأساتذة الأجلة وإخوة الأحبة، أريد اليوم أن أخطب أمامكم حول الموضوع الكبر وما فيه من الذل والهوان. أيها السادة الأفاضل، الكبر داء عضال قاتل لا يحب الله ورسوله المتكبرين فحسب بل الناس جميعا، ولا شك أن عاقبة الكبر لا تكون حسنة أبدا. والعلامة لهذا الداء المستعصي بتر الحق وغمط الناس. يقول الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد ناهيا عن الكبر: ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. وقال في سورة لقمان: ولقمان يعظ ابنه ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. فلا ينبغي الكبر إلا لله وحده ولا يليق إلا به، فمن يريد أن يكون شريكا له فيه يعذبه الله عذابا أليما، كما جاء في الحديث القدسي: الكبر ردائي والعظمة إزاري فمن نازعني في شيء منهما أدخلته في النار ولا أبالي. وفي رواية عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل: العز إزاري والكبرياء ردائي فمن ينازعني عذبته. أيها المستمعون، إياكم والكبر، لأنه يحث الإنسان على الكفر ويمنعه من الإيمان، فالآيات القرآنية دلالة واضحة بينة له، كما قال الله تبارك وتعالى: قال الذين استكبروا إنا بالذي أرسلتم به كافرون. ولا يخفى عليكم أن هذا الكبر الذي جعل إبليس شيطانا مريدا وأخرجه من الجنة ملعونا صاغرا، كما أفادنا الذكر الحكيم بقوله: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وهذا هو الكبر الذي أغرق فرعون وقومه في البحر وقتل أبا جهل وعتبة وشيبة فماتوا شر ميتة. وهذا هو الشيء الذي يحرم به الإنسان من نعمة الإيمان والإسلام. أيها الإخوة الأحبة، هذه حقيقة ناصية أن الله لم يجعل الدار الآخرة وعاقبتها إلا للمتقين والمتواضعين، لا للمتكبرين والمفسدين والمستكبرين، كما يقول الله تبارك وتعالى: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. هذا ولا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من الكبر، كما جاء فيما رواه مسلم عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. فقال رجل: إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسنا ونعله حسنة. فقال: إن الله جميل يحب الجمال. الكبر بتر الحق وغمط الناس. وقال في حديث آخر: من تواضع لله رفعه الله. أكتفي كلمات بهذه الأبيات: ألا يا ساكن القصر المعلى، ألا يا ساكن القصر المعلى، ستدفن عن قريب في التراب. قليل عمرنا في دار دنيا، قليل عمرنا في دار دنيا، فمرجعنا إلى بيت التراب. وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين.